معلش انك انت كنت غلطان وهنرميك في الشارع، يا تدفعوا مصالحه قد ثمن الشقه نفسها. المجرم الحقيقه حضرات هو اللي بينفذ الهدم والاخلاء باثر رجعي، وبيطبق القانون برضه باثر رجعي بالمخالفه للدستور. المجرم الحقيقي هو اللي بيطبق القانون على الغلابه بس انديه الجيش والقضاه والشرطه لا، البشوات لا، جيش شرطه لا. المجرم الحقيقي هو اللي بياخد قرار يهدد بيه حياه ملايين المصريين بحجه ان ده في مصلحه البلد. مصلحه البلد في الناس مش في الارض. كل دول العالم الحقيقه البني ادم حياته اهم عندهم، واستقرارهم وامنهم رقم واحد، هي دي مهمه الحكومه واي نظام تاني. انما تراعي مصالحهم مش تشردهم، ترميهم في الشارع كده وتقول لهم اصل انتم مخالفين، كنت ركبت لهم العداد ليه؟ المجرم الحقيقي اللي بيطبق قرار من غير حوار مجتمعي، من غير ما يدرس اثار القرار ده الكارثيه زي اللي شفناه بعينينا. والكارثه الاكبر هتبقى من اول اكتوبر لما ينزل الجيش في كل حته في مصر يبيد البيوت زي ما قال بعضهم من كام يوم كده، هو كان بيقول الكلام ده. يا حضرات البلد دي ما فيهاش قانون، البلد دي احتلها العسكر، احتلها السيسي، وعشان كده زي ما الست او كل الناس قالت حسبنا الله ونعم الوكيل، رددوا بقى مع الشاعر اللي قال مدد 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 شكرا الى الابد يا موت الغلابه من الفقر والكمد. عايزني اقول لك ايه؟ تسلم ايديك يا بيه يا معوم الجنيه ومغرق البلد، مدد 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 يا قافل الكتاب وجايب اكتئاب للبنت وللولد، مدد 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 له انجازات ياهو والناس بيحسدوه، يا خلق بخروه محروس من الحسد، مدد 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 لحد فين يا دون يا مجوع البطون وهابش الديون اموال بدون عدد، مدد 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 يا خانق المنى جوانا كلنا خليت لنا البنى ابشع من الهدد، مدد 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 حياتنا مذبحة وصرنا ممسحة لكل من ورد، مدد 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 سيادة في الطرف ونقص في الشرف، حسينا بالقرف في الروح وفي الجسد، مدد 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 خليت أرض هابور واغتلت كل نور، ما فضلش في البحور يا مصر غير زبد، مدد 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 مستخسر الرغيف وبجيشك المخيف مستقوى على الضعيف، أسد يا واد أسد، مدد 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 والحر له أنين في سجنهم دفين، بيعملوا السجين يشكر إذا انجلد من بعد ما انتصرنا وبمصرنا شعرنا، كان آخر انتظارنا قعدنا على الوتد، مدد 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 والكل عاش سكوته يستاهلوا لو يموتوا، أصل إحنا شعب توتو ما عندهوش جلد، مدد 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 لكن في يوم أكيد، لكن في يوم أكيد هيهل فيه عيد ونصحى من جديد وشعبنا اتحد، مهما الأمل هبط صاحبك هيتخبط وبكرة يتربط بحبل من مسد، ومدد مدد مدد.